شاء الله الجيل ده قادر على الوصول والتأهل. مصطفى محمد يا ولد يا ولد يا ولد يا ولد يا ولد، البلدوزر المصري قادر المنتخب المصري، والبلدوزر المصري هنا في هذه اللقطة، لقطة الهدف الأول، يفتح الطريق إلى الأهداف في وسط الشريط، الطريق إلى طوكيو إن شاء الله. طوكيو 64 كانت مصر رابع، وطوكيو 2020 بهذا الجيل ننتظر الكثير، لكن مصطفى محمد يلعبها روعة روعة روعة. مصطفى محمد لاعب الزمالك الحقيقة الرائع اللي ظهر بشكل رائع مع نادي الزمالك، سجل في الاتحاد وسجل في ديكاداها وسجل في جنراسيون، ومن اللاعبين الحقيقة المتألقين أمامنا هنا، ويجد نفسه بهذه الكرة وشكل بنفس الطريقة خطيرة جدا. مرور خطير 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 وهدف أول. مرور خطير وهدف أول عن طريق قائد منتخب غانا يبوا يسجل الهدف الأول لمنتخب غانا من تمريرة عرضية حريرية من صامويل أوبن. عملوا عليها بروفا في المرة الأولى وربنا ستر، عملوها تاني جت هدف، وكأن منتخب مصر لم يشاهد البروفا الأولى بنفس الطريقة من ساربونج إلى صامويل أوبنج. عدى صامويل أوبنج بالمهارة، لعب عرضية أرضية روعة، يقابلها حسب الميعاد يبوا ليسجل الهدف الأول خلال أحداث هذا اللقاء، ليتقدم منتخب غانا، يتقدم منتخب البلاكس. تقدم بالفتوح، وادي العرضية جول 18 ضربة راس. الله أنا بحبك يا مصطفى. الله يا مصطفى يا محمد، الله على هدف التعادل. 1-1 منتخب مصر يفعلها الآن ويأتي بهدف التعادل. لسه في حلاوة كده، لسه في جمال كده. مصطفى محمد بضربة رأس رائعة يأتي بهدف التعادل لمنتخب مصر في إعادة لهذا الملعب. عبد السلام، خطأ من عبد السلام، استر يا ستار. وهدف الثاني المنتخب غانا، هدف ثاني المنتخب غانا. خطأ قاتل من محمد عبد السلام، وبلا داعي خطأ من محمد عبد السلام. وادي محمد يا شباب. عبد الرحمن اعتمد على نفسه، عدى وسدد، تصطد بالحارس. حط يا رمضان، حط يا رمضان، الهدف الثاني يا رمضان. الله يا رمضان. 2-2. يلا يا شباب، يلا يا شباب. 2-2. رمضان صبحي يكمل مجهوده الكبير في الشوط الثاني من هذا اللقاء ويسجل هدف التعادل. 2-2. قلت لحضراتكم لسه بدري، قلت لحضراتكم هنتعادل، والتعادل ياتي الان. 2-2. لسه بدري يا شباب، لسه بدري يا شباب. نركز ونجيب الهدف الثالث. يلعب العرضيه جوه 18 ضربه راس. الله احمد ياسر ريان، يا حلاوتك يا ابو حميد، يا حلاوتك يا ابو حميد. الهدف الثالث الغالي، هدف الثلاث نقاط، هدف الثلاث نقاط، هدف التأهل لنصف النهائي. عملها احمد ياسر ريان، عملها احمد ياسر ريان. اتى من مقاعد البدلاء لياتي بالهدف الغالي. 3-2. افرحي بقميص النادي الاهلي وبقميص منتخب مصر. هجمه سريعه خطيره، عرضيه، جول جول جول. مصطفى يا مصطفى، يا ولد يا ولد يا مصطفى. لكن العرضيه اروع، العرضيه اروع. واول الغيث قطره ثم نمر. اول اهداف منتخب مصر الاولمبي ياتي الان بالقدم وليس بالراس من جانب صاحب الراس الذهبيه مصطفى محمد، نجم هجوم المنتخب المصري، يوقع على اول اهداف المباراه. لكن صناعه الهدف لا تقل روعه عن الهدف، خدها على طول من اللمسه الاولى الفنان مصطفى محمد. لكن شوفوا العرضيه اللي جاءت من الجهه اليمنى. يا ولد يا ولد يا ولد على العرضيه. المنتخب الكاميروني يضغط في هذه اللقاء ركنيه، مرت جول للمنتخب الكاميروني. خروج بالخطا من جانب محمد صبحي، والكاميرون تدرك هدف التعادل الان بعد مرور 37 دقيقه على انطلاقه الشوط الاول. جانب عبد الرحمن، لكن بره التاح وغطى جونساليس ودراسيا.
مصطفى. مصطفى يا مصطفى، انا بحبك يا مصطفى. روعه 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 من مصطفى صاحب الراس الذهبيه، يسجل من ركنيه والبدايه جميله. البدايه رائعه لمنتخبنا، منتخب مصر الاولمبي يعود ويتقدم في النتيجه بثاني اهدافه عن طريق هداف البطوله الجلاد مصطفى محمد صاحب الراس الذهبيه. بيعانق محمد شوقي ايضا في هذه اللحظات الان. محمد سعيد بكل تاكيد بهدف الرائع. الركنيه اتلعبت على مرتين. يا ولد يا ولد يا امام اللي كان قريب جدا من التسجيل، على طول يلعب العرضيه بالمليمتر على القائم البعيد، وصاحب الراس الذهبيه يواصل عزف انغامه. قصيرة بشكل جيد. محاولة الآن أبو الفتوح، تتلعب عرضية تصطدم الكرة، والمطالبة بإيه؟ بركلة جزاء. ركلة جزاء، ركلة جزاء، مفيش فار، هي ركلة جزاء. القرار النهائي الآن، ركلة جزاء للمنتخب المصري. ركلة جزاء في هذا التوقيت تفرق كتير جدا في قادم الدقائق. عرضية ملعوبة حتى هذه اللحظة. رمضان، بسم الله، رمضان، رمضان، فوستر اللي عبد الرحمن مجدي عرضيه تفوت وتعدي. يا مجدي يا مجدي يا مجدي، عبد الرحمن مجدي، يلا بينا على طوكيو. عبد الرحمن مجدي وقف على كورته ابن الاسماعيلي واتحرك خطوه واثنين، لا كره هديه، يضع الكره في الشباك. عبد الرحمن مجدي ينهي النقاش تماما، ينهي الحوار تماما، يشعل مدرجات استاد القاهرة الدولي مرة أخرى. عبد الرحمن مجدي يأتي في التوقيت المناسب في لقارة خارج سياق الكرة المصرية. محاولة الآن للثالث. لا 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 لا، الفرحة كملت يا عبد الرحمن، مش ممكن يا مجدي على الفرحة. سدد من أي حتة يا راجل، احنا كنا مستنيين ايه؟ شوف فرحة دكة البدلاء، شوف فرحة هداف البطولة وزميله بيحرز هدفين. يأتي عبد الرحمن مجدي بتسديدة جديدة الآن، استلم وفات وعدى ومرة أخرى يضع كرة في الشباك. يأتي عبد الرحمن مجدي بالتوفيق والتسديد والجرأة. طب احنا كنا